السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je vous ai manqué un petit peu. عقلتوني. خالتي تماني الحاجة تماني. على بالكم وين كنت في الحبس وجدتكم جبت ان اكسيدون تاع لي مينيونات تاع ما زمزم، كنت ولا غنبيعهم قدام الجامعة وما جاي نشغل دي بتيت بوتايك دي مينيونات بصح فيهم ما صافي. جاوني الكونترول. الكونترول. السلام عليكم السلام عليكم. عندك روجيستر لا كوميرس؟ قلتو ندير لا كوميرس بصح بلا روجيستر ونجرد كلش واش نبيع. طلعوني داوني لي جال واش داروا فيا. شافي بون نجبد لهم اوراق المجاهدين نقولهم كنت في الحج نبلعطهم نحولي كلش. دونك لي مليونات بروميز ont disparu dans les scellés. سينون بون سمحت لهم البارح كيما نقول لك في الليل جي في ان بريير ديكسيبسيون ان بريير ديكسيبسيون. J'ai souhaité خالية j'ai souhaité que ma fille بنتي سهيلة قربت مني دعيت لها بالموت بعدا قلت حرام، دعيت لها ربي يحلها عينيها وتجي تشوف ماماها. صح انا وياها ضربنا بالشواقر عندنا 5 ans بصح يافي اون غيزون انا جيم با سا ماري وهي elle veut l'imposer. واحد المرة خرجت لي بالخير جاتني بالشاكورة مع راجلها من اللور زعما ولادها وجهها متنفخ هيدايا. جبت شاكورتها تتهضر بها في الباسا، هي ضربتني في وجهي. رحت للبريزيل باش نعاود فوقاتي. هادي تقول لي تشوي بال بصح ما نبانش بوتوكسين. بصح كي خرجت على بالكم من البياخ كنت هكذا كاع نقول لي انتي واسمك هكذا باش ما نعطيش لي نون تاعي كاع معاودات اون لارج. فوالا خدتكم تماني اليوم نعطيكم اون بتيت روسيت باسكو طلبوها لي بزاف المشاهدين في الانترنت. هادي جداتي الحاجة تيتا واش بك كانت تدور بالكاليش في الجزائر. هادي تي تخي ريسبكتي. كانت عندها اوزين تاع الشمة معروفة دايما تدور في الكالوش بالرفعة تاعها. هي اللي عملتني نشم، انا ما كنتش نعرف نشم. وبكري سيتي كلاس في وقت بوستا الله يبارك الناس. هذا في 19 سيكل دمي في 20 دمي مام في 21 دمي يكون كاين. انا حبس في 15 دمي في لا كولتور تاعي. على ورقه اسمها النوخه سي لابيتال دان فلور qui éclose au mois de printemps et les gens pauvres ils la font sécher depuis l'ère des Turcs, des Ottomans, et après ils la mettent dans de l'eau qui prend la couleur rouge. On met un peu de sucre de canne et on le sert comme un sherbet. C'est bien. مازال حتى في القصبة حتى لوكا بصح فودغي تشي لاريفي في لونغوا تاع القصبة وين تشريها. جوزي على زنقة العرايس تعطيك موس تطلعي فوق جمع عليه بارك الدلالات وكاع سي لا مور. Mais là je pense qu'il faut aller à la Casbah avec un corps par balle et par couteau تروحوا تحوسوا وتشوفوا بالطنطنفيل وطلع. يا ماما وانا كان برا كنت نفكر انا كنت صغيرة كنت لاج دو 12 13 14 15 مع عمتي كانت واعرة صافية باسكو ما خياتو ديفورسات صبغت شعرها اورانج وهبلت خصبت على المهابل. عبالكم لحد كاع سنانها توت سي دون لحتهم بالمرطون تيكار. تخلع كانت تديني الغولينغ كانت تديني الكتاني نعومو. كانت ليك وين جي مون بروميير امور بصح امور فيرتو ماشي فيرتوال. ما كاش على ليبوك ما كانوش لي بورتابل. سيتي ان امور فانتاسماغوريك
واسمه موحى، رقيق مزعوق وقاع، بس عنده واحد 2 ساعة. أنايا كنت نعوم نورمال، كنت نعوم بالبيكينات، عارفة كيف بالبيكينات، ماشي تشبكت براسي، حطيت راسي على حجر، على روشي، قلت على موريسكا وصوتيت هكذايا. يا اخي جو سوي طومبي سوغ ان روشي، هو رفدني داني لوبيتال معايو، داووني خيطوني. على هادي عندي هاد الضربة هنايا، وعندي ضربة هنا مخبية بالشعر. ومن بعدا بون ا ليبوك انا مواليا يبونسي با المارياج، يبونسي با هاد لي شوز وكاع. ولو جور وين جاي يخطب توفات جدي، ولو جور وين عيطتلو باش يجي يخطبني قالولي مات. قلتلو بوكو إلي مور؟ يماه جات للدار قالت لي سويسيد على جالك. Et c'est pour ça que j'ai beaucoup aimé la série Un amour impossible. Mais le prêtre ou un des qui joue par exemple des couples. Par exemple, طفلة فقيرة لا طفل عنده والعجوزة المسلمة تقول له نو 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 tu vas épouser une fille de ton rang. يغيظوني، نحب المسلسلات، نحب الأفلام، نحب. وش وليت نكره نشوف هذاك الروتانا ميوزيك كاع هكدايا، كاع هكدايا عاودو. علاش؟ انا على بالكم واحد المرة رحت للبرج، كانت جايزة مرة بالكات حبست، قلت هكذا باسكو اليوم لبست الفلوغي بغو فيغ بليزير، باش نفرحكم تقولوا ما تبدل، ماشي دايما بالخمارات توحك على العجايز. بصح راني راح ندير نعاود ندير الحيط مرمى، وندير العجرة. حبست في الكات قالت لي سي كي فوت شيروجيان؟ قلت لها قلت لها لي دار لي الفيبرام، نحى لي الفيبرام. نسقسي قالت لي vous avez un visage angélique mademoiselle. كي قالت لي مادموازيل على بالكم جاني تالمون لو ستريس بديت فوقي حاجة عليا. كنت نشرب دي زانتيبيوتيك، قلت لها لا مدام سي ناتشوريل. قالت لي كال بو ترانسلوسيد، كال بوتي ايفازيف، كال كومبورتمون سوبجيكتيف، كال تندريس اموندريكس. وصلتني حتى للدار قالت لي ان درول لودور، قالت لي سا سان لورين. وبدا درت هكداش الكانيش تاعها، قلت سي با لو بتي بيبي شيان كي في سا؟ قالت لي سان دوت. قالت لي بي سي دوفون كو سا سان. باش حبط من الطوموبيل خليت لها بلاكا باسكو بعدا جي لافي جي prié pour tout le monde. Ceci étant dit حبيت نقول لكم je présente aux élections parti le bonheur pour tout le monde tous. ربيعة وي ربيعة كبتك ولايتك. ماشي سي بيان لي جون يجيو يديرو دو توريزم عالجي، كيما شفتوهم لي سافوايار كيروحو لباري يديرو التوريزم، بصح ساكنين في سافوا. ايماجينيفو كاع لي بو فرونسي يجيو يعيشو في باري، ساد الدقيقة. ديجا في باري كمان كاين يا با سي بلاس بور لي الجيريان تاوعنا، وقيلا تجي مليون. ديرو على لي باريزيان ما يروحوش للصيف وكاع يميغريو، يخليو باغي لي الجيريان. انا هكذا خممت. Ceci étant dit حليت نوفو سيت www.ادعي.com، تحطي جيميل جينار، ندعي لك 4 دعوات تو لي 2 موا. فوالا باسكو حبيت نعاود لا بانتور تاع دارين، مش كاع يقول لي عاد ديري هكذا، ناس تساير كانوا يديروا هكذا. القلب تسالي والخاطر ثاني. على